وبميدان الرمي والمناورات للقطاع العملياتي، تابع السيد الفريق أول عن كثب الأعمال القتالية التي قامت بها الوحدات البرية والجوية المقحمة، وهي الأعمال التي اتسمت باحترافية عالية في جميع المراحل وبمستوى تكتيكي وعملياتي عالي المستوى، يؤكد مرة أخرى جدية الأعمال المنفذة سواء على مستوى التخطيط أو التنفيذ، ويعكس الكفاءة العالية للإطارات في مجال تركيب وإدارة مختلف الأعمال القتالية، ومهارة وقدرة الأفراد على التحكم في استعمال مختلف منظومات الأسلحة والتجهيزات الموضوعة في الخدمة، وهو ما أسهم في تحقيق الأهداف المسطرة. لحدودنا الوطنية. هذا التمرين التكتيكي المنفذ بالذخيرة الحية يهدف لاختبار الجاهزية القتالية لوحدات القطاع، فضلا عن تدريب القادة والأركانات على تصور وتنفيذ العمليات وتطوير معارفهم في التخطيط والتحضير والتنظيم والتنفيذ، ووضعهم في جو المعركة الحقيقية. لتصاب الأهداف بدقة عالية. بطريقة النقل.
130 غرض تأمين مهمات مسندة من شهدائنا الأبرار الذين ضحوا بأعز وأنفس ما يملكون والمرصعة بأسمى معاني الوفاء والبطولة والتضحية. حماية مقاتلتين أخرتين بتوجيه دائم ومتواصل. في نهاية التمرين التقى سيد الفريق أول بأفراد الوحدات المنفذة للتمرين، أين هنأهم على الجهود المبذولة خلال المرحلة الأولى من سنة التحضير القتالي 2022-2023، وكذا خلال مختلف مراحل تحضير وتنفيذ هذا التمرين التكتيكي الذي حقق نتائج جد مرضية جسدتها دقة الرمايات بمختلف الأسلحة والتنسيق التام بين مختلف الأسلحة والقوات، حاثا الجميع على استثمار النتائج الإيجابية المحققة وجعلها مرتكزا قويا يزيد من قوة ووتيرة تطوير الأداء العملياتي لقوام المعركة في هذا القطاع الحيوي خصوصا والجيش الوطني الشعبي عموما. عقب ذلك قام سيد الفريق أول بتفتيش تشكيلات الوحدات المشاركة في هذا التمرين.